بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا رحنا في طريق موزار، غنشوف واحد جوج قطارات شلحاويا تقريبا، كيقول مولاهم 40 مليون contrat، يمكن لكم تفاوضوا مع مولاهم. هادو contrat يمكن لكم تفاوضوا مع مولاه. ها الزيتون ديالهم. مرحبا بكم في شقق مفتاح الخير. هادو الزيتون ديالهم، هادو جوج قطارات، هادو جوج قطارات. جوج قطارات ب20 مليون القطار، هي 40 مليون جوج قطارات. هادو ب40 مليون جوج قطارات. هادو في طريق موزار فوق l'autoroute، ندخلو تقريبا واحد 2 كيلومتر. هادو 2 كيلومتر على الطريق. اللي بغاهم مرحبا. هادو 2 كيلومتر على الطريق، البلاد شلحاوية فوق طريق موزار، على طريق موزار فوق l'autoroute، وندخلوا في piste واحد 2 كيلومتر. هادو 2 قطارات ب40 مليون، ويمكن لكم تفاوضوا مع مولاها. وتهلاو يا وليدي في هذه القناة، الله يرضي عليكم، الله يفاجئ عليكم ويفاجئ علينا ويفاجئ على الجميع. هادو 2 قطارات، مازال كنعاودها لكم، هادو 2 قطارات في طريق موزار، كيقول 40، ويمكن لكم تفاوضوا مع مولاها. وفيها تقريبا شي 80 زيتون، 80 زيتونه اللي فيها، ويمكن لكم تفاوضوا مع مولاها. وكنشكر من تبعنا ومن شاهدنا، كنشكرو بزاف، وكنشكر صحابي، مازال كنشكر صحابي بزاف. حنا غاديين دابا في هاد جوج قطارات. وكنشكر البوعزاويه فاطمة اللي مدعماني، النسيبه اللي مدعماني، الله يكثر خيرها، هي اللي كتصبرني وهي اللي كتدعمني وكتقول لي صبر، الله يرضي عليها، الله يعطيها شي حجه في هذا النهار ويفاجئها عليها ويفاجئها على الجميع. الله يعز الخروبه اللي مشجعاني شوية ومعاوناني الله يعطيها شي حاجة في هذا النهار. واللي بغى شي قطيعة ولا شي ارض ولا شي حاجة مرحبا. اللي بغى شي برطمه semi-finie كاينه ب 12 13 10 11، الخير موجود، اتصلوا بينا ومرحبا بكل فرح. باديه من semi-finie من 12 مليون حتى 14 15، هادو semi-fini. واللي بغى فيني بادي يعاود من 16 وهي طالعه، 18، 19، خير موجود الحمد لله. الله يقوي الخير. البلاد دابا كندورو بها من هنا، يعني بلاد زوينة، خاش الحاويه زوينة، الثمن مناسب، جوج قطارات ب 40 مليون، ويمكن لكم تفاوضوا مع مولاها. يعني الثمن زوين، ثمن مناسب، وتقريبا فيها 80 الزيتون واجدة. ها الزيتون وهذا احنا غاديين في البليده دابا ان شاء الله. وما ننساش عاود الريح، ها عاود الريح، عاود غادي نقبضو. هذا هو رجيلاتي، عاود الريح، لا مازوت ولا la vignette ولا ضريبة ولا والو، الرويض والركبة، عاود الريح. هاد عاود الريح شحال من واحد قال لي شنو هو عاود الريح. عاود الريح يعني بيكالا، عاود الريح يعني ما كتدير لا مازوت لا la vignette لا والو، غادي غير بالريح، نفخ وسير. هذا هو عاود الريح، ها هو عاود الريح. هادو جوج قطارات مازال كنتنيها لكم. هادو جوج قطارات ب 40 مليون، يمكن لكم تفاوضوا مع مولاها. فيها تقريبا 80 الزيتون واجدة، ها الزيتون ديالها. وعاود الريح ما ننساهش، ها هو عاود الريح، هذا هو عاود الريح. انت عاود الريح باش ما تبقى على خاطرك. تعاود الريح، تعاود الريح، شحال من واحد سالني عليه. ها هو عاود الريح، ها انتم كتشوفوا فيه، هذا هو عاود الريح اوليداتي، هذا هو عاود الريح. شحال من واحد ما عرفش عاود الريح، وهذا هو عاود الريح، ها هو قدامكم دابا، انا شادو. ها يعني غادي غير بالريح، ما غادي لا بمازوت ولا بتا شي حاجة. ها هو عاود الريح. ها انتم وليداتي، ها جوج طارات اللي قلت لكم هما هادو. ها هما اللي احنا غاديين فيهم. يعني ثمن مناسب، جوج قطارات ب 40 مليون، يمكن لكم تفاوضوا مع مولاها. يعني ثمن مناسب، ثمن زوين ديال الوقت، و80 الزيتون فيها. يعني القضية راه مزيانه، الله يقعد السوق وصافي. الزيتون واجد تبارك الله. ها اللي بغاها مرحبا يتصل بينا ومرحبا به. هادو فوق l'autoroute كنمشيو كندخلو تقريبا على طريق مزار، كندخلو بواحد 2 كيلومتر ولا كيلومتر ونص، كنلقاو البلاد. 80 الزيتون هذه ب 40 مليون، ومولاها يمكن لكم تفاوضوا معاه، كاينش المشكل. غنمشيو حتى الحد ديالها، عاود ندورو بها. حنا كنصورو ونعاودو باش حتى شي حاجة ما تبقى لنا. وصبروا معايا، الله يرضي عليكم اولادي كلكم، الله يرضي عليكم، الله يفاجئ على ولادي. يا هذه البليده بالضبط، الزيتون ديالها تقريبا 80 زيتون. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. وكاين تما عندي 1000 متر ب3 د المليون حدا هاد الجكطارات. اللي بغى 1000 ب3 د المليون مرحبا به. 1000 متر ب3 د المليون، 2000 ب6 د المليون، اللي بغاها مرحبا به. وتبارك الله على البوعزاويه وربعتها. هذه النسيبه الله يعطيها شي حاجة. الزويتينات ديالو سبحان الله العظيم. هاد الزيتون هذا خصو غير الماء، يعني ما خصو شوية د الخدمة وخصو شوية د الماء، ايوا كلشي مزيان. وتهلاو في هاد القناة الله يرضي عليكم، تهلاو تهلاو تهلاو. الزويتينات تبارك الله خصهم غير الامية، الله يرحمنا بالمطار الا جاب الله الشتا تكون القضية مزيانه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تهلاو في راسكم بزاف، الله يعاونكم.